الغاز هنا البلاستيك ب 215 فارغة، وهاي العراقي ب 73,000 دينار، وهم الفارغة تجي القنينه، بس كلها عراقية. البالات هنا كاملة مال الملابس بسوق مريدي، بس بعد الضجة اللي صار بيوم الجمعة اقوى الملابس تلقوها هنا. vlog كامل سأنزل لكم اياه على اليوتيوب. الجنطه المدرسية هنا قدامكم 5000 دينار بالبسطيه، ولادي وبناتي، كل الاشكال والاحجام موجودة. تلقى هنا جوات عبد الله الشحماني الجناط على 10,000 دينار. باعوا لي هاي العسكريات هنا، وهاي مال قاعة. شوفوا لي هاي المرتبة، هاي كلش حلوة، هاي الجنطه العسكرية ب10. القمصان الصيفية بعد كلها ملابس صيفية نزلت، الباله سعر الواحد 500 دينار. هاي القناني مال غاز همين بغير مكان العراقية سعرها ب 73,000 دينار، بكل مكان هنا بسوق مريدي ب 73. خاوليات هنا مال السبح قطني كلش نظيف سعره ب3، 2 ب5. البالات هنا كلها مال شي ان، هذا الترتيب هنا. بس اكثر شيء صدمني هن الاصباغ هاي هنا قدامكم، الجنطه كاملة قدامكم سعر الواحد ب 1000 دينار. وهذا keyboard، ساعات موجودة، table lamp، هذا رجل الي يسوي نجوم هنا قدامكم بالغرفة، بعد الترتيب مالتهم. وهذا هم من ضوء كلش حلو فيدكم بالليل على الطاقة الشمسية. الباله هنا ولادي وشبابي همين كل شيء على 1000 دينار. باعوا لي مرتبات همين نظيفات تكرمون كلش رخيصة. هنا هاي ب5 وهاي ب7، هذا المربع ب10، وذاك الكبير سعره ب20,000 دينار. عطير هنا مال باله سعر الواحد ب 4000 دينار، بس باعوا لي كلش مرتب هنا في طلاب الجامعة بسوق مريدي. بعد ترتيب مالتهم اقوى جولة وجولات عبد الله الشحماني بالباله. باله الولادي تاخذ ب 3000، 2 ب5. باعوا لي ولادي وبناتي بيها. shirt وبدي سعره ب 1000 دينار، هاي كلها مال باله. باعوا لي هاي هنا ب 1000 بالبسطيه. قريب مال باله كسر هسه فتحها هنا قدامي سعرها 4 ب 1000 دينار، كل الالوان موجودة من القياسات. هاي الدشداشه القلبية الخليج الباله كلها على 5000 دينار، اي دشداشه. سنان الرياضي سعره على البسطيه ب 1000 دينار، اللي معلق على 2000، وكل الاندية همين موجودة. هنا كسر جديد البنات والولادي بعد الاشكال مالتها كلش مرتبه ب 2000 دينار سعرها. طبعا تستاهل الدعم. باعوا لي هاي بباب وغيرها. شنو اسعارك؟ شنو اسعارك؟ كلها رخيصة؟ يستاهل الدعم هنا بسوق مريدي. هاي العربانه مالته، الله يوفقك ان شاء الله حبيبي ويصلح قلبك. بسطيه هنا قدامكم اي حاجة 500 دينار. باعوا لي كل شيء بيها، يستاهل الدعم هنا بسوق مريدي. شوف الترتيب مالته شلون مرتبها. هاي الدشداشه والقلابيه كلها سعرها على 5000 دينار، بعد ترتيب كل شيء ب5. هاي ال vlog هنا راح اخلصه وياكم للاخير، هسه حكمل الجولة. لا تنسون ال like والمتابعة فلوقات عبد الله الشحماني. بسطيه هنا كاملة برعاية هذا الولد يستاهل الدعم، عنده ب 500 و2 ب 1000. السوارات، المحابس، بعد الترتيب مالته، حتى السبح بانواعها موجود عنده. الله يوفقه ويرزقه ان شاء الله من هذا الفيديو. الخليجية هنا قدامكم 3 2 5 على الانواع مالتها. هاي هنا قدامكم هاي الشيشة ودي هديه، وعندكم هم الخمرة موجود هنا مال السوق، كل شيء موجود به. اكبر سوق تجاري هنا ببغداد. بعد الغراض والادوات مال البيت هم المهمة هنا، شيء كلش مرتب. ستار هنا قدامكم سعرها على 5000 دينار، الستار بكل انواعها، لان بدات الصيفي بدا ينزل على 1000 دينار. هاي الولادي نعال ب 1000 دينار. هاي البسطيه هنا، الله رزقك ان شاء الله افتح بوجهك. هذا هنا السوق قدامكم التخم العراقي القديم، باعوا هذا سعره 200,000 دينار، اثنين كبار وثلاثة صغار. المرتب هنا كل الضخم سعره ب 250، وبيه مجال احسبكم اياه 200,000 دينار. قل له عبد الله صور هنا قنفات ملكية يم الحجي، قل نريد ناخذهن، سعرهن عارضهم 700,000 دينار، وبيه المجال كلش بسيط، بس بعد الضخامة مالتها والقعده مالتها هم كلش مريحه. بعد الاسفنج كلش قوي هم، هسه انا قاعد قاعدة مريحه هنا عليه. هنا سعره ب 5000 دينار مال باله، كل شيء لحظيه هنا مال باله. الدنيا شوية تظلم، باعوا لي اياها، بس السوق كلش قوي. انا بسطيات الخرده كل شيء تلقى بيه هنا بسوق مريدي، كل شيء حسب السعر مالته، احذية على صور قديمة، على غراض، على سبالت، تقدر تاخذ من عندنا من اجزاء بسيطة وتشتغل بيهن. باعوا شوفوا الجناط هنا القديمة، البسطيات العالمية، الاغراض المستخدمة هنا. هاي المبرده الصغيرة هسه اصورها لكم. شوفوا لي هذا ال table lamp هسه شغالة، باعوا لي هسه اراويكم السعر هنا بالبسطيه شنو موجود، شنو الاسعار مالتهن همين، حتى كاميرات مراقبة هم موجودة. lamp هنا القديم مال الدراسة سعر الواحد على 6000 دينار. باع البسطيه المرتبة هاي هنا مال ثريات هم موجود، اي حاجة على 500 هم موجود. باعوا هاي الاغراض الكاملة مال البسطيه. شوفوا لي هاي منقله مال فحم همين. هاي قد سعر المنقله حجي؟ 5؟ 5000 دينار. هنا على 1000 دينار. شنو سعر المحابس مالتك؟ محابس بلوك. المحابس من على 1000 دينار. هنا مال تليفون 500 دينار. البسطيه صار مقابل وقفه التليفونات بشارع عزيز الكعبي. هاي الوقفة هنا كاملة حتى بها احذية، يستاهل حج الدعم. لا. 50. 50 بس بي ضربه خفيفة من هنا، مو عادي. هو هذا شلون؟ هذا. هي عبالي ضربه خفيفه. هذا ب 50، بي مجال وما بي مجال. بي مجال. قد نهايته؟ 40. نهايته مال الحوامل. تقريبا كم حامل طلع به هذا الجهاز؟ الله اعلم. ايش قد سعره هذا؟ 150. سعره ب 150. حلو، في عطل بسيطة يعني. ايش قد سعره هذا؟ 25. سعره 25. لازم هنا بالات بس كلش قويه. ايش قد سعرها كبيرة؟ ب 150، وهاي ب 200,000 دينار. اثنيناتهم شغالات، اثنيناتهم شغالات على الفحص. في الطابعه على 25. هاي HP هنا موجودة هياته، سعرها 25,000 دينار. 25. هذا الاول 25، هذا بصفة؟ هذا 45. 45، تمام. وهذا؟ هذا ب 75 وبي مجال. بس متابعين عبد الرحمن داريهم عمي، احنا الوالد داريهم. خلي يجون وهذا. حفظ شكل الحج هنا بسوق مريدي، باعوا لي، يستاهل الدعم لانه والله غراضه كلش قويه، بس ما يقبل يطلع وجهه، بس غراضه كلش قوية ورخيصه همين. على والدي. هنا براد، يعني هذا مال ماي غير. ايش قد سعره هذا؟ 75. 75. هاي ايش قد سعر ذني المبردات؟ على 50 وبيهن مجال. على 50 وبي شغالات ذني حجي؟ تمام، شغالات على الفحص. ب 100,000 وبي مجال، يعني تقريبا ايش قد نهايته تقريبا؟ يعني الشراي. الشراء اي. اي، 75، 80. حلو، الشغال هذا هم شغال، عاشت ايدك على الفحص. بنكه شحن هاي ايش قد سعر هاي؟ ب 30. ب 30,000 دينار. هنا الحديد كل شو السعر مالته يبدا سعره من 50,000 دينار، بس حديد مالتهم كلش قوي. 30. هاي البنكه سعرها 35، يطيح الحج هنا ب 30. عاشت ايدك. اريد على اليوتيوب. هاي الوقفة هنا مال سوق مريدي، صورتكم هنا كامل الاغراض الموجودة وكلش رخيصه. شارع عزيز الكعبي، مقابل اكو هنا بالات قويه. لا تنسون ال like والمتابعه، نستمر بهذا المحتوى ان شاء الله على اليوتيوب.